في هذا الفيديو سنوضح لك كيفية العناية بالمثانة المكشوفة للخارج لطفلك. عندما يولد طفلك سيغطي الطبيب المثانة المكشوفة للمساعدة في منع الالتهاب. نظراً لأن الحفاضات يمكن أن تسبب أيضاً تهيجاً، يجب عليك دائماً وضع ضمادة لاصقة شفافة مثل نوع تيغاديرم على مثانة طفلك لحمايتها على النحو الأمثل. لا يلزم تغيير هذه الضمادة مع كل تغيير للحفاضات أو حتى كل يوم. يحتاج فقط إلى التغيير إذا كانت تسقط ولا تغطي المثانة بما يكفي لحمايتها أو عندما تتسخ من البراز. قم بتغيير الضمادة على سطح مستوٍ مثل طاولة التغيير أو السرير أو بزاوية طفيفة مع رفع رأس طفلك. راقب طفلك في جميع الأوقات أثناء تغيير الضمادة للحفاظ على سلامته والتأكد من عدم سقوطه. من المهم أن تجمع كل المستلزمات أولاً. سوف تحتاج ضمادة لاصقة شفافة مثل تيغاديرم أو أي نوع آخر من الضمادة اللاصقة الشفافة، مادة لاصقة رقيقة لحاجز الجلد مثل لاصقة ديوديرم الرقيقة للغاية، صابون خفيف مثل دوف، جونسون أند جونسون، أفينو أو إيفوري، والماء أو محلول كلوريد الصوديوم محلول ملحي 0.9%، محقنة 60 ملل بطرف قسطرة، شاش أو مناديل أو منشفة ناعمة، حوض استحمام للأطفال، ووعاء لخليط الماء والصابون. تأكد من غسل يديك جيداً بالماء والصابون قبل تغيير الضمادة أو اللاصقة. بعد ذلك قم بإزالة الضمادة اللاصقة الشفافة عن طريق سحبها بعناية ورفق بعيداً عن الجلد. عند إزالة الضمادة تماماً انظر لمعرفة ما إذا كان الجلد المحيط بالمثانة سليماً ونظيفاً وجافاً. إذا كان الجلد أحمراً أو رطباً أو متشققاً فقم بتنظيف المنطقة بلطف بالماء واتصل بفريق الرعاية الخاص بك. عند إزالة الضمادة قد ترى خطاً أحمر فاتح لمكان التصاق الضمادة بالجلد. قد يعني هذا أن طفلك يعاني من حساسية الجلد تجاه الجزء اللاصق من الضمادة. إذا لم يختفي الإحمرار فيرجى إخبار طبيبك حتى يتمكن من المساعدة في التقييم. بعد إزالة الضمادة ضع طفلك في حوض استحمام مليء بالماء الدافئ. لا بأس في أن تغمر المثانة المكشوفة بالماء. نوصي في حالة الغمر باستخدام الماء العادي في الحوض والحصول على وعاء منفصل من الماء والصابون في مكان قريب لاستخدامه في التنظيف. إذا كان الجلد حول المثانة المكشوفة متسخاً فاستخدم قطعة قماش ناعمة ونظيفة أو شاش لامتصاص أي بول أو براز، ثم اغسل الجلد بالماء والصابون. احرص على عدم فرك المثانة مباشرة. قد ترى كمية صغيرة من الدم إذا فركت المثانة عن طريق الخطأ. هذا ليس سيء وطبيعي للأنسجة الرقيقة، ولكن إذا كنت قلقاً فيرجى التقاط صورة والاتصال بفريق رعايتك بعد الانتهاء من تغيير الضمادة. لتنظيف المثانة استخدم حقنة 60 ملل أو حقنة الكرة المطاطية أو بخاخ لكي تبخ بلطف الماء فوق المثانة ودعه يتدفق. تخلص من أي براز أو مخاط. من الجيد أيضاً سكب الماء من كوب أو إبريق لغسل المنطقة. عند الاختيار بين ضمادة صغيرة أو كبيرة يكون الهدف هو تغطية المثانة تماماً بحيث يلتصق اللاصق بالجلد أعلى المثانة وبجوارها. هذا يسمح للبول بالتحول إلى الحفاضات وليس إلى داخل الفخذين. لا توجد ضمادة ذات مقاس واحد يناسب الجميع، وقد يطلب منك قص حجم معين ليناسب بشكل أفضل. ابدأ بمحاذاة علامات إزالة اللاصقة أو الضمادة تيغاديرم في الجزء العلوي فوق المثانة أسفل الحبل السري مباشرة إن أمكن. لا بأس إذا لم تتمكن من فصل المثانة عن الحبل السري. غطيهما تحت الملابس. استمر في وضع الضمادة جانب واحد في كل مرة. لا بأس من رفع المثانة برفق إلى اليمين أو اليسار إذا كان ذلك يساعد على تثبيت الضمادة على الجلد حول المثانة بشكل أكثر راحة. استمر على الجانب الآخر حتى تغطي الضمادة المثانة بأكملها. في الجزء السفلي من الضمادة بجانب الأعضاء التناسلية قم بعمل خيمة صغيرة في الضمادة للسماح للبول بالمرور بسهولة إلى الحفاض. افعل ذلك عن طريق الطي أو لصق الحواف معاً.
طريقة أخرى لعمل الضمادة لأولئك الذين قد يواجهون صعوبات في الالتصاق، والأهم من ذلك بالنسبة للأطفال ذوي البشرة الحساسة للغاية. ديوديرم هي قطعة ضمادة رقيقة للغاية على شكل حدوة حصان، ثم ضع حدوة الحصان على الجلد فوق وعلى جوانب المثانة المكشوفة. إذا كنت بحاجة إلى استخدام ديوديرم الرقيقة للغاية، فحاول ترتيب الضمادة الشفافة مع ديوديرم الرقيقة بطريقة تحد من ملامسة الجلد. الآن أغلق الحفاض وثبته بالطريقة المعتادة. افحص الحفاض وغيره بانتظام طوال اليوم لتقليل خطر الإصابة بطفح الحفاض. إذا كان طفلك يعاني من طفح جلدي من الحفاض، نوصي باستخدام كريم الحفاض على منطقة الطفح الجلدي فقط. لا تضع كريم الحفاض على نسيج المثانة المكشوف أو بالقرب منه. اتصل بفريق رعايتك في حال تطلب طفح الحفاض لدى طفلك مزيداً من العلاج الطبي. يرجى طلب المشورة الطبية من خلال الرعاية الأولية أو فريق رعاية المسالك البولية الخاص بك قبل البدء في علاج طفح الحفاضات حول منطقة الحفاض أو المثانة، إذا كانت الضمادة لا تناسب مثانة طفلك وأعضائه التناسلية، إذا لم يتبول طفلك في حفاضه لأكثر من ساعتين، أو إذا كان طفلك يعاني من الحمى أو يتقيأ. هل لديك أسئلة؟ يقدم فريق برنامج انقلاب المثانة للأطفال في بوسطن إجابات. يرجى الاتصال بنا للحصول على مزيد من المعلومات.